بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. كنا انتهينا إلى باب الحوالة، نستأنف إن شاء الله تعالى. سنحاول إن شاء الله تعالى أن نأخذ ما تيسر إلى صلاة العشاء، ثم نتم الباب إن شاء الله بعد عصر غد. كذا مناسب؟ الأنسب إن شاء الله تعالى. طيب تفضل شيخ سعد. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال المؤلف رحمه الله: باب الحوالة. شروطها 5: أحدها اتفاق الدينين بالجنس والصفة والحلول والألم. الثاني علم قدر كل من الدينين. الثالث استقرار المال المحال عليه إلى المحال به. الرابع كونه يصح السلم فيه. الخامس رضا المحيل إلى المحتال إذا كان المحال عليه مليئا، وهو من له القدرة على الوفاء وليس مماطلا ويمكن حضوره لمجلس الحكم. فمتى توفرت الشروط برئ المحيل من الدين بمجرد الحوالة أفلس المحال عليه بعد ذلك أو مات. ومتى لم تتوفر الشروط لم تصح الحوالة، وإنما تكون وكالة. طيب، هذه المعاملة هي من عقود الإرفاق، ويحصل بها تبرئة الذمة للمحيل والمحال عليه، ويحصل بها أيضا استيفاء الحق للمحال الذي هو سبب هذه المعاملة وهو سبب الدين. وهي في الاصطلاح انتقال الحق أو انتقال الحق من ذمة إلى ذمة أخرى. في الضمان يبقى المضمون له يستطيع أن يطالب الضامن والمضمون عنه. الحوالة هي من عقود الإرفاق التي جوزت، مع أن بعض الفقهاء يرون أنها يعني من قبيل أي أنها لا تجري على القياس. ذكر رحمه الله شروطها، وقبل شروطها نتحدث عن انعقادها. كما قلنا سابقا تنعقد العقود بكل ما دل على المقصود. فلو قال أحلتك أو أتبعتك أو نحو ذلك مما يفهم منه الحوالة فتنعقد به الحوالة. ذكر الشرط الأول بقوله اتفاق الدينين، يعني الدين المحال به والدين المحال عليه. اتفاقهما في الجنس، يعني ريالات، دولارات، دراهم بدراهم. اتفقا في الجنس، واتفقا في الصفة. والصفة كما ذكرنا سابقا قلنا كانوا يمثلون لها بالصحاح والمكسرة، فيقول مثلا 10,000 صحاح أو 10,000 مكسرة، فلا يحيل على صحاح على مكسرة ولا مكسرة على صحاح. والحلول يعني أن يكون الدينان حالين، فلا يصح أن يكون أحدهما حالا والآخر مؤجلا ثم يحال عليه، لا بد أن يكون حالين. والأمر الرابع مما يتفقان فيه في الأجل، يعني أن يكون أجل كل من الدينين مساويا للآخر. فلو قلنا أن الدين الأول في شهر ذي الحجة والدين الثاني في شهر محرم لم يصح. طيب، هذا الشرط الأول. الشرط الثاني هو علم قدر كل من الدينين.
فلا يصح الإحالة بمجهول على معلوم، أو بالعكس، لا نعرف كم هو الدين الأول لكن نعرف الثاني، لا نعرف كم هو الدين الثاني لكن نعرف الأول. لابد أن يكون الدينين قدرهما معلوما عند المتعاقدين، وكذا أن يكون متساوية اتفاق القدر، فلا يصح أن يحيل ب5 على 10 ولا 10 على 5. في المذهب يصح أن يحيل ب5 من 10. أنا لي عند فلان 10، خذ منه أحيله وأقول خذ منه 5، يصح. طيب، الشرط الثالث هو استقرار المال المحال عليه، وليس المقصود المال المحال به، إنما المحال عليه. والدين المستقر هو الدين الواجب الذي لا يتطرق إليه الفسخ، يعني يثبت بمجرد وجود سببه. أما الديون غير المستقرة التي مثل المسلم فيه في عقد السلم الذي ذكرناه قبل قليل، فإنها لم تستقر بعد. وكذلك الأجرة قبل تمام المدة لم يستقر هذا الدين، والصداق قبل الدخول لم يستقر بعد، فلا تصح الحوالة، يعني لا يصح أن يكون المهر محالا عليه ونحو ذلك. أما الدين المحال به فتصح الحوالة به، يعني تصح الحوالة بدين غير مستقر على دين مستقر. لماذا؟ لأن غير المستقر عرضة للسقوط، يمكن أن يسقط، يمكن أن يعني يذهب سببه. طيب، الرابع كونه يصح السلم فيه. ما هي الأشياء التي تصح السلم فيها؟ ما تنضبط صفاته، مثل المثلي والقيمي. المثلي المكيل والموزون، هذه تصح تنضبط صفاته. وغير المثلي من المذروع والمعدود الذي ينضبط بالصفة، فتصح عليه أو تصح الحوالة فيه، لأنه فيما ذكرنا سابقا، وإن كان لا يصح السلم فيه لأنه لا ينضبط. يعني عندنا المثلي كالمكيلات والموزونات تنضبط صفاته تصح الحوالة به. والمثلي المعدود أو المذروع الذي ينضبط بالصفة كذلك تصح الحوالة به. أما ما لا ينضبط بالصفة من الجوهر ونحوه فلا تصح الحوالة به، لأنها لا تصح أو لا يصح السلم فيه. والشرط الخامس من شروط صحة الحوالة رضا المحيل. طيب، هل يشترط رضا المحتال؟ لا يشترط. أما المحيل فإذا كان المحال عليه مليئا، فإن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إذا أتبع أحدكم على مليء فليتبع. والمليء هنا هو المليء، يقولون بماله وحاله وقاله. بماله عنده ما يقضي به الدين، وحاله يستطيع أن يحضره إلى مجلس الحكم، وقاله يعني أن يستعد فعلا ويقول أنه قادر على وفاء الدين. القدرة
عرف المحال عليه المليء قال هو من له القدرة على الوفاء، هذا تعريف المليء ماليا. أما القادر بالقول فعرفه بقوله وليس مماطلا. طيب، أما القادر بالبدن فسيأتي معنا أن يمكن إحضاره إلى مجلس الحكم، وذكره هنا قال ويمكن حضوره لمجلس الحكم وهو القادر بالبدن. طيب، متى توفرت الشروط شروط الحوالة فإنه يبرأ المحيل من الدين أو يبرأ من المدين بمجرد الحوالة. مطيب، حاله ثم أفلس المحال عليه بعد ذلك أو مات، المذهب يقول متى توفرت هذه الشروط فإن المحيل يبرأ بمجرد الحوالة، سواء أفلس أو مات خلف تركة أو لا، فهذا كلها لا تبطل الحوالة، لأننا في الحوالة نسعى إلى إبراء ذمم، فبدل أن تكون الذمتين مشغولة أحدهما يبرأ أو ذمة من هاتين الذمتين تبرأ، وهي ذمة المحيل الذي توفرت شروط الحوالة في دينه ويبقى الدين على المحال عليه. قال ومتى لم تتوفر الشروط لم تصح الحوالة وإنما تكون وكالة، يعني إذا تخلف شرط من شروط الحوالة فإنها تصبح وكالة. ما لا يخلو في هذا الحال إما أن يكون يحيل على من لا دين عليه، يحيل من لا دين عليه على من له عليه دين فتكون وكالة ويطلبه ويعني يستوفي، أو أن يكون يحيل من له دين عليه على من لا دين عليه فهي وكالة في الاقتراض وليس حوالة. هذه إجمالا أبرز الأحكام لهذا الباب. دائما نؤكد أن المصطلحات التي يذكرها الفقهاء رحمهم الله المتقدمين ليست بالضرورة تكون هي المصطلحات الحادثة التي تستعمل في لغة عصرنا، مثل ما ذكرنا في الوديعة. الوديعة في باب الوديعة مثلا غير الوديعة المصرفية، أحكام وآثار كلها مختلفة، وكذا القرض الذي قلنا أن الوديعة المصرفية تعد قرضا كذلك، وكذا الحوالة هنا. فالحوالة المصرفية وإن كانت تتشابه مع الحوالة التي ذكرها الفقهاء في هذا الباب إلا أن بينها يعني خلاف في كثير من مسائلها. طيب تفضل. صلى الله عليكم. باب الصلح. يصح ممن يصح تبرعه مع الإقرار والإنكار، فإذا أقر للمدعي بدين أو عين ثم صالحه على بعض الدين أو بعض العين المدعاة فهو هبة يصح بلفظها لا بلفظ الصلح، وإن صالحه على عين غير المدعاة فهو بيع يصح بلفظ الصلح وتثبت به أحكام البيع، فلو صالحه عن دين بعين واتفقا في علة الربا اشترط طرق العوض بالمجلس وبشيء في الربا ينظر للتفرق قبل القبض. واتفقا في علة الربا، ها؟ على الربا بعض نسخ عندك شيخ سعد في علة الربا هي صح يبدو. أيوه. وإن صالح العين في المبيع صح، فلو زال العين سريعا أو لم يكن رجع بما دفع. ويصح الصلح عما تعذر علمه من دين أو عين، وأقر لي بديني وأعطيت منه كذا فأقر لزمه الدين ولم يلزمه أن يعطيه. طيب، باب الصلح يؤتى به في مناسبة يعني مجيئه في باب البيع، أن المقصود هنا الصلح على الأموال، وإلا هناك صلح في باب فقه الأسرة أو في باب النكاح
ليس داخلا هنا، وهناك صلح بين الإمام وبين أهل البغي ليس داخلا هنا، وهناك صلح بين المتخاصمين على غير مال وهو ليس داخلا هنا. المقصود به هنا هي معاقدة، هو عقد بين طرفين على إنهاء أمر مالي، يعني يتوصل بهذه المعاقدة أو بهذا العقد إلى الانتهاء من تنازع كان قائما، وهو كما قال صلى الله عليه وسلم جائز بين المسلمين إلا صلحا حرم حلالا أو حرم حلالا أو أحل حراما، كما قال صلى الله عليه وسلم. وذكر عدة شروط، فعبر عن الشرط الأول بقوله أن يكون ممن يصح تبرعه. فالشرط الأول من شروط صحة الصلح أن يكون طرف العقد عاقلين بالغين حرين رشيدين مالكين لما يصالح به بينهما أو مفوضين بذلك، فلا يصح ممن لا يصح تبرعه. طيب، قال مع الإقرار والإنكار، وهذا قسمي الصلح على إقرار والصلح على إنكار. قال رحمه الله: فإذا أقر للمدعي بدين، وهو الآن يتحدث عن القسم الأول من أقسام الصلح على إقرار. الآن عندنا صلح على إقرار وصلح على إنكار. الصلح على إقرار أقسام. النوع الأول هو الصلح على جنس الحق، قال إذا أقر بدين أو عين ثم صالحه على بعض الدين. واحد يقول لآخر يعني لي عندك 10,000 ريال، فيقر المدعى عليه فيقول أعطيك 8,000، أو يتفقان على أن يعطيه 8,000، يدفعها المدعى عليه ويتصالحان. جيد. قال بعض الدين ثم صالحه على بعض الدين أو بعض العين المدعاه. بعض الدين مثلا 10,000 صالحه على 8,000، أو بعض العين المدعاه كان يعني اختلف على أرض، فيعني أعطاه الأرض أو أعطاه بعض هذه الأرض مساحتها 1000 متر، أعطاه مثلا 600 متر أو 700 متر. جيد. طيب، ما تكييفه؟ يكون هبة يصح بلفظها لا بلفظ الصلح، وهذا الشرط الثاني من الشروط، ألا يكون الشرط بلفظ الصلح. احنا قلنا هناك في باب الخيار قلنا يصح في البيع والصلح بمعناه، يعني الصلح الذي بمعنى البيع. كذلك هنا نقول يصح بلفظ الهبة ولا يصح بلفظ الصلح، لأنه لا يجوز للإنسان أن يصالح نفسه بما هو حق له. أيوة. فقالوا في المذهب قالوا لا يصح بلفظ الصلح. الشرط الثالث أن يكون الصلح بلا شرط من المقر له، فلا يقول أبرأتك أو وهبتك بشرط أن تعطيني كذا وكذا، أو بشرط أن تعطيني الباقي. أي نعم. فهو يعطيه هنا يعني بلفظ الهبة. قال وإن صالحه على غير العين المدعاة، هذا النوع الثاني وهو الصلح على غير جنس الحق. الأول على جنس الحق 10,000 أعطاه منها 8,000، أرض فيها 1000 متر أعطاه منها كذا وكذا. النوع الثاني صلح على غير جنس الحق.
قال فهو بيع، يعني هو قال 100,000 أو 10,000 فأقر بها، لكنه يقول أنا أعطيك بدل 10,000 هذه أعطيك سيارة أو أعطيك كذا وكذا من يعني الأموال، فهي على غير جنس، فهنا ما تكون هبة إنما يكون بيعا. قال في هذه الصورة يصح بلفظ الصلح وتثبت فيه أحكامه، ما يصح بلفظ الهبة لكن يصح بلفظ الصلح ويصح بلفظ البيع، هنا معاوضة. قال فلو صلحوا عن الدين بعين واتفقا في علة الربا، علة ربا الفضل، فإنه يشترط القبض، قبض العوض في المجلس. جيد. لو قال مثلا لك عندي 50,000 ريال، قال ماشي أنا أعطيك 20 جرام ذهب، وجب أن يقبضه في إيش؟ في مجلس العقد، لأنهما متفقان في علة ربا الفضل. طيب، وبشيء في الذمة، لو اتفق بشيء في الذمة فإنه يبطل هذا الصلح بمجرد تفرقهما قبل القبض. طيب، قال وإن صالح عن عيب في المبيع صح. يذكر هناك صاحب الروض لكن صاحب الدليل ما أتى بها. قال وإن اعتاض عنه، يعني عن العيب مثلا بكذا كيفما تراضيا جاز وصح، فهو وجد يعني عيبا في المبيع ويريد أن يمسكه، ولو أمسكه فليس له الأرش، لكنهما تصالحا على مال، قال صح. فلو زال العيب سريعا أو لم يكن يعني تثبتنا فوجدنا أن العيب غير موجود في السلعة، فإنه يرجع عليه، يعني يأخذ ما دفعه. طيب، ويصح الصلح عما تعذر علمه من دين أو عين، يعني شيء دين معلوم لكنه تعذر علمه، أو عين كذلك تعذر علمها، قال يصح ذلك كله. لو قال أقر لك بدين أو أقر أيها المدعى عليه بديني وأعطيك منه كذا، قال له الدائن أنا اللي عندك 10,000، قال نعم أقر لك عندي 10,000. قال لو تقر أن لك عندي 10,000 أنا أعطيك منها 2,000، فأقر، فالإقرار حجة قاصرة تلزم من؟ المقر. أما المقر له فلا يلزمه أن يعطيه. واضح هذه الصورة؟ أيوه. أي من قبيل الوعد، أو أنها حجة على المقر دون غيره. لم دائما يقول الإقرار حجة قاصرة. تفضل. صلى الله عليكم. فصل وإن أنكر دعوى المدعي. هذا وش هو؟ الصلح على إنكار. أحسنت. نعم. أو سكت وهو يجهل ثم صالحه صح الصلح، وكان الإقرار في حقه وبيع في حق المدعي، ومن علم بكذب نفسه فالصلح باطل في حقه وما أخذ فحرام. ومن قال صالحني علم بالك الذي تدعيه لم يكن مقرا، وإن صالح أجنبي عن منكر للدعوى صح الصلح أذن أو لا، لكن لا يرجع عليه دون إذنه. ومن صالح عن ذلك أو نحوها فبان العوض مستحقا رجع بالذنب مع الإكراه وبالدعوى مع الإنكار، ولا يصح الصلح عن خيانة أو شفعة أو حد قذف وتسقط جميعها،
ولا شاهدا أو سابقا للمدركة أو شاهدا يكتب الشهادة. طيب، الشرط الثاني اللي هو القسم الثاني اللي هو الصلح على الإنكار، المدعى عليه هنا ينكر ما يدعيه الخصم أو يسكت، لكن هو يصالحه من باب إبراء الذمة أو يفتدي الدعاوى والمحاكم والقضاء. جيد. هو يقول أنا اللي عندك البيت الفلاني أو السيارة الفلانية، فينكر المدعى عليه أو يسكت أو سكت وهو يجهله، فلا يتلفظ بإقرار ولا بإنكار. ثم يقول طيب خلاص أنا أعطيك بدلها 10,000. جيد. يصح ولا ما يصح؟ يصح. صلح على إنكار، هو أنكر لكنه يريد يفتدي نفسه، يريد يفتدي الأيمان، يريد أي نعم، لأنها داخلة في حديث النبي صلى الله عليه وسلم الصلح جائز بين المسلمين. قال يكون إبراء في حقه، يعني المدعى عليه المال الذي دفعه هو في حقه إبراء لأنه منكر، وهو في حق الآخر بيع الذي هو المدعي. ويترتب على ذلك مسائل ذكرها مثل الرد بالعيب والشفعة إذا كان هذا الشخص أو الجزء يعني يشارك فيه غيره. ومن علم بكذب نفسه فالصلح باطل في حقه، يعني يحرم عليه إذا كان يعتقد كذب نفسه، يحرم عليه ما يحصل عليه من مال، والعقد باطل في حق نفسه. والمراد بقولنا هنا باطل يعني أنه عند الله عز وجل باطل، وإن كان صحيحا في الظاهر. ومن قال صالحني عن الملك الذي تدعيه لم يكن مقرا. لو مجرد فقط أن يقول أنت الفلوس اللي تقول لك عندي أو العين اللي تقول لك عندي ماشي، خلينا نتفق كم أعطيك وتبرئني، ليس هذا إقرار، لأنه هو ربما أراد أن يفتي نفسه. طيب، وإن صالح أجنبي عن منكر للدعوة صح الصلح. يعني الآن الأجنبي ليس مدعا ولا مدعا عليه. جيد. يعني أحمد ادعى على محمد بدين فأنكر محمد، فجاء خالد وصالح المدعي فيصح. ليش؟ لأنه يجوز أن يقضي دينه بغير علمه. المسألة اللي ذكرناها قبل قليل وهي مسألة الإذن، قال هو أذن له أو لا، لكن متى يرجع؟ إذا أذن. نعم. لا يعد إقرارا، هو تفويض في الصلح لكن هو قضاه يعني أو صلح عنه بإذنه أو بدون إذنه، فإن كان بإذنه رجع عليه، وإن كان بغير إذنه فإنه لا يرجع عليه. قال ومن صلح عن دار أو نحوها فبان العوض مستحقا، يعني هذا العوض الذي دفع بان أنه مستحق لشخص آخر، فبان العوض مستحق رجع بالدار مع الإقرار لأنها ليست لهذا المدعى عليه. طيب، ولا يصح الصلح عن خيار، واستثنوا من ذلك خيار العيب فيصح
الصلح عنه، وقد تقدم عندنا صورة قبل قليل. أو شفعة، كلها حقوق. الشفعة جيء بها لرفع يعني الظلم أو رفع الضرر عن الشريك، فلا يستعاض عنها بالمال. أو حد قذف، لأن الحدود يعني شرعت للزجر عن الوقوع في أعراض الناس ونحو ذلك. قال وتسقط جميعها، كل هذه الأشياء التي يعني صولح عنها خيار أو شفعة أو حد فإنها تسقط، ولا يعني يكون لصاحبها لأنه رضي أن يترك هذه الأشياء. طيب، قال ولا شاربا أو سارقا ليطلقه أو شاهدا ليكتم الشهادة، يعني لا يصح أن يصالح الشاهد يقول أعطيك كذا وكذا من أجل أن تكتم الشهادة، لأنه لا يجوز أخذ العوض عليها ولا يجوز كتمها كما حرم الله عز وجل ذلك. تفضل. صلى الله عليه وسلم. والصلح يحكم على الشخص أن يؤدي ماء في أرض بيته أو سطحه بلا إذن، فيصح الصلح على ذلك بعوض. ومن له حق ماء يجري على سطح جاره لم يجوز لجاره تعدية سطحه ليمنع جري الماء، وحرم على الجار أن يحدث بملكه ما يضر بجاره كحمام وكليف ورحم وتنور وله ملعون من ذلك. ويحرم التصرف في جدار جار مشترك بفتح روزنة أو طاق أو ضرب وتد ونحوه إلا بإذنه، وكذا وضع خشب إلا أن لا يمكن التسليك إلا به، ويجبر الجار إن أمن، وله أن يسد بما شاء ويجلس بظل حائط غيره وينظر في ضوء سراجه من غير إذنه. وحرم أن يتصرف في طريق نافذ بما يضر النار كإخراج دخان ودكة وجناح وساباق وميزاب، ويقبل ما تلف به. ويحرم التصرف بذلك في ملك غيره أو هوائه أو درب غير نافذ إلا بإذن أهله. ويجبر الشريك على العمارة مع شريكه في الملك والوقف، وإن هدم الشريك البناء وكان لفور سقوطه فلا شيء عليه، وإلا لزمه إعادته. وإن أهمل شريك البناء حاكم بستان اتفق عليه فما تلف من ثمرته بسبب إهماله ضمن حصة شريكه. رحم الله الفقهاء ما تركوا شيئا. هذا الباب باب أحكام الجوار جيء به بعد باب الصلح لمناسبته، لأنها معاقدة، وفي الغالب مظنة الجوار مظنة الخلاف في بعض المسائل التي ليس لها ضابط وليست متصلة بعقد البيع الأصلي، إنما هي حقوق ارتفاق أو نحوه. فقال يحرم على الشخص أن يجري ماء في أرض غيره أو سطحه بلا إذنه، يعني لو هذا الإنسان الجار يتضرر بعدم إيصال الماء إليه، حتى لو كان يتضرر، فلا يجوز له أن يجري هذا الماء بأرض جاره إلا أن يأذن له. جيد، سواء أرضه أو سطحه. وبعدين سيأتي معنا هناك أنه يحرم على الجار عدم الإذن، أيوة، بغير ضرر. طيب، ويصح الصلح على ذلك بعوض. والله هو جاري عنده مواسير يبغى يمدها، أو عنده يعني طريق قدم يريد أن يصل به أو نحو ذلك، وأنا قلت لا بأس، لكن يكون هذا بمقابل. هذا المقابل إذا كان مع تحديد المدة فهي إجارة معاوضة معروفة. وإن كان يترتب عليه زوال ملك المستطرق في أرضه
فهو بيع. تذكرون هناك لما قلنا صور البيع قلنا كممر في دار، فإما أن يكون هذا الممر فقط حق المرور فهو كأنه إجارة، أو يكون بيعا إذا كان زال ملك صاحبه منه. قال: ومن له حق ماء يجري على سطح جاره لم يجز لجاره تعلية سطحه ليمنع جري الماء. الماء تعرفون أنه يمشي إلى الأماكن المنخفضة، فليس من حق جاره إذا كان هذا الماء سيصل أن يعلي المكان حتى لا يصل الماء فإن فعل وقع في أمر محرم ولزمه أن يجري الماء حتى يصل، لحديث النبي صلى الله عليه وسلم: لا ضرر ولا ضرار. وكذلك من المسائل يحرم على الجار أن يحدث بملكه هو ما يضر بجاره، مثلا هذا الفعل أنه علّ المكان فلم يعد الماء يصل، أو لكونه وضع في داره ما لا يمكن للجار أن ينعم بالهدوء بوجودها، فتح ورشة في داره، قال إيش؟ كحمام وكنيف ورحن وتنور. كل هذه المسائل لها أمثلة معاصرة، والجار هذا المتضرر قال: وله منعه من ذلك. أما ما يكون من الأمور المعتادة كالطبخ والخبز ونحوه فلا يحق له أن يمنعه، حتى لو كان يقول أنه يتضرر بذلك. قال: ويحرم التصرف في الجدار المشترك بفتح روزنة، كوة، فتحة في الحائط، أو طاق، وهو ما يكون من الأقواس ونحوه، أو ضرب وتد في هذا الجدار المشترك إذا كان يضر. قال: إلا بإذنه. وكذا وضع الخشب. طيب، وين حديث النبي صلى الله عليه وسلم: لا يمنعن جار جاره أن يغرس خشبه في جداره؟ أيوة، قال: إلا أن لا يمكن التسقيف إلا به، ما يمكن أني أسقف هذا المكان اللي بيني وبين جاري في الجدار المشترك هذا إلا بوضعها عليه، فيجوز، لكن لا بد أن يستأذن الجار، فإن أذن الجار وإلا يجبر على ذلك. قال: وله أن يسند أو يسند قماشه، الأشياء هذه التي ينثرها أو يستفيد من جدار جاره لا بد من قيدين. القيد الأول أنه لا يمكن التسقيف إلا بهذا الأمر، والقيد الثاني أن لا يتضرر الجدار بذلك، فلو كان الجدار ضعيفا أو نحو ذلك لم يجز للجار أن يضع الخشب عليه. قال: ويجلس في ظل حائط غيره. شو هذه المسألة اللي ربما يقول يجوز له أن يستظل بجدار غيره، لأن هذا أمر حتى لو بدون إذنه، لأن هذا أمر يشق الاحتراز عنه. وينظر في ضوء سراجه من غير إذنه. يقول الكشاف هذا لا تستفيدون منه، تجلسون برا وهو يضيء لكم، لا، ما يحتاج نستأذن فيه. جيد. وحرم أن يتصرف في طريق نافذ. الطريق النافذ عند المتقدمين الطريق أو الدرب نوعان: نافذ وهو الشارع العام المفتوح من جهتين، والثاني غير النافذ وهو اللي ينتهي بسد أو ينتهي بيغلق آخره. فالثاني هذا يسمى درب، والأول يسمى شارع عند
المتقدمين. الدرب هذا ما يستخدمه إلا أصحاب البيوت التي يغلق دونها. طيب، قال يحرم أن يتصرف في طريق النافذ بما يضر المار كإخراج دكان يعني ودكة وهي معروفة، وجناح البلكونات ونحوها، وساباط وهي السقيفة التي يعني يمشي من تحتها. تذكرون ذكرناها هناك أو يتذكرها البعض في باب صلاة الجماعة، الجمع عند المطر ونحوه. قالوا إذا كان بينه وبين المسجد ساباط مثل النفق، يسمونه بعض العوام شداخة أو غيرها من الأسماء التي يسمون بها هذا الاسم، ساباط وميزاب يعني لإخراج الماء. فلا يجوز إخراج هذه إلا بشرطين إذا كانت في الطريق العام: أن تكون بإذن الإمام أو نائبه، اللي هي مثلا الآن بلديات. والأمر الثاني أن لا يضر بالمارة. طيب، ويحرم التصرف بذلك في ملك غيره أو هوائه أو درب غير نافذ إلا بإذن أهله. ويجبر الشريك على العمارة مع شريكه في الملك والوقف. عندنا اثنان مشتركان، إما مشتركان في هذه العين التي عمراها أو التي هي موقوفة عليهما، فيجب على الشريك أن يعمر مع شريكه إن احتاج إلى ذلك. وإذا هدم الشريك البناء بسبب أنه أصبح آيلا للسقوط خوف سقوطه فلا شيء عليه. وإذا كان هدفه أو إذا كان هدم هذا البناء ولم يكن بسبب ذلك وإنما قال يعني منظره غير جيد أو نحو ذلك، فإنه يلزمه هو إعادته ولا يلزم شريكه. وإن أهمل شريك بناء حائط بستان اتفق عليه، يعني هما اثنين مشتركين في بستان وقال له لا بد أن نضع سياج أو حائط، ورفض الشريك الآخر وتلفت بعض الثمار، فهذا الذي رفض الثمار هذه تدخل في حصته هو. جيد، هذا تقريبا يعني أبرز ما في هذا الباب، وإن كان هذا الباب يطول الحديث فيه. تفضل. كتاب الحج وهو منع المالك من التصرف في ماله، وهو نوعان: الأول لحق الدين كالحج على مفلس وراهن ومريض وجن ومكاتب ومرتد ومشتري بعد طلبه الشفيع. الثاني لحق نفسه كعلى صغير ومجنون وسفيه، ولا يطالب بدين ولا يقدر عليه بدين ولا يأذن بحل، لكن لو أراد سفرا طويلا في غريمه منعه حتى يوثقه برحم يحبس أو كفيل بريء، ولا يحل دين مؤجل بجنون ولا بموت، وإن وثق ورثته بما تقدم. ويجب على دين قاتل وفاه دين الحال فهو بطلب ربه، وإن بطله حتى الشفاء وجب على الحاكم أمره بالوفاء، فإن أبى حبسه ولا يخرجه حتى يتبين أمره، وإن كان بالعسرة وجبت تخليته وحرمت مطالبته والحكم عليه ما دام مسرا. وإن سأل غرباء من له مال لا يفي بدينه الحاكم والحجر عليه لزمه إجابته، وسد إطهار حجر بفأس. طيب، الإنسان الأصل أنه حر في ماله، فلا يمنع من التصرف في ماله. جيد، لكن قد يرد ما يجعلنا نمنع هذا الإنسان من التصرف في ماله، إما لمصلحته هو أو لمصلحة غيره، وهذه أنواع
الحجر. فالحجر هو منع مالك من التصرف في ماله، وهو إما لحق الغير كالحجر على المفلس. الآن المدينون اللي عليهم ديون إما أن يكون غنيا، وهذا الغني هو الذي ماله أكثر من دينه، ماله أكثر من دينه، أو مساويا له، هذا يسمى غني. الثاني هو المفلس، وهو المراد غالبا في باب الحجر، وهو من دينه أكثر من ماله. والثالث من هو؟ الذي لا مال له، من هو؟ المعسر. يعني إذا ذكرنا المفلس هنا فإنما نريد من كان دينه أكثر من ماله. قال رحمه الله: كالحجر على مفلس وراهن يعني مدين، ومريض يعني مرض الموت الذي يخاف منه، فإنه يمنع من التصرف في أكثر من ثلث ماله، فلا يسمح له بالتصرف إلا بالثلث فما دون. وقن ومكاتب ومرتد ومشتر بعد طلب الشفيع، الإنسان الذي اشترى شخصا في أرض، يعني جزءا من أرض، وقد طلب الشفيع الشريك الثاني طلب الشفعة، فهذا المشتري اشتراها وقد طلبها الشفيع، فهو ممن يحجر عليهم لحق غيرهم. والثاني من أنواع الحجر هو الحجر لحظ النفس، وهذا ما يكون من الحجر على الصغير والمجنون والسفيه، هذه لمصلحة من؟ مصلحة أنفسهم، لأن المصلحة لهؤلاء. والسفه هو يعني ألا يحسن التصرف في المال. قال رحمه الله: ولا يطالب المدين ولا يحجر عليه بدين لم يحل. يعني عندنا مدين عليه دين آجل لم يحل، فلا نحجر عليه بهذا الدين. طيب، قال: لكن لو أراد سفرا طويلا فلغريمه منعه. إذن عندنا حفظكم الله الحكم الأول هو أنه لا يطالب بالدين المؤجل. طيب، والحكم الثاني إذا لم تجز مطالبته فلا يحل الحجر عليه كذلك. والحكم الثالث ذكره بقوله: لو أراد، يعني المدين لو أراد سفرا ولم يمنعه غريمه فله السفر، سواء كان السفر طويلا أو قصيرا. لكن لو أراد سفرا وأراد غريمه منعه فله الحق في ذلك. قد يشترط عليه أن يوثقه برهن أو بكفيل فيحق له ذلك. الديون المؤجلة لا تحل بالجنون ولا بالموت، خاصة إذا كان الدائن قد وثق الرهن يعني ما يشعر ورثته بهذا الأمر. من الأحكام كذلك أحكام الحجر على هؤلاء، أنه لا يحل الدين على المدين، هذا الحكم الرابع، بالجنون، ولا يحل بالموت، هذا الخامس. والسادس لا يحل بفلس المدين. طيب، ثم شرع بعد ذلك في الحديث عن المدين القادر على وفاء الدين. قال: من له ويجب على مدين قادر وفاء دين حال إذا طلبه ربه، وإذا مطله حتى شكاه، إذا مطل
المدين الدائن حتى شكاه فإنه يجب على الحاكم أن يأمره بوفائه، فإذا أبى فإنه يحبسه ولا يخرجه، لا يجوز للحاكم أن يخرجه حتى يتبين له أنه غير مستحق للحبس، مثل أن يكون مثلا معسرا. طيب، قال فإن كان ذو عسرة وجب تخليته وحرمت مطالبته. المعسر لا يجوز مطالبته، تحرم مطالبته ويحرم سجنه ويحرم الحجر عليه ما دام معسرا. المعسر هو الذي لا مال له. وإن سأل غرماء من له مال لا يفي بدينه الحاكم الحجر لزمته إجابته. يعني الغرماء جاءوا إلى الحاكم وطلبوا منه الحجر على فلان الذي له مال، وإن كان هذا المال لا يفي بالدين فإن الحاكم يجيبهم إلى ذلك ويحجر عليه. وسنة يعني يسن إظهار الحجر لفلس حتى يحذر الناس من التعامل مع هذا الشخص ويشهد كذلك على الحجر. تفضل. وفائدة الحجر. فصل. وفائدة الحجر أحكام حال تعلق حق الغرماء بالمال فلا يصح تصرفه فيه بشيء ولو بالعتق، ويتصرف في ذمته بشراء أو إقرار صح وطولب به بعد الحجر عنه. طيب، هذا الحكم الأول من أحكام الحجر. يعني فائدة الحجر أنه أو أثر الحجر أنه يتعلق به أحكام، أولها تعلق حق الغرماء بالمال، يعني ارتباط حق الغرماء بالأموال الموجودة. الأموال الموجودة وقت الحجر والأموال التي استجدت مثل التي جاءته عن طريق الإرث أو نحو ذلك، فهذا لا ينفذ تصرفه في هذه الأموال. واستثنوا من ذلك التصرف بالوصية الثلث فما دون، واستثنوا بذلك الصدقة اليسيرة، يعني نمنع أن يتصدق ب5 و10 وكذا، لا، ما يمنع. إذن هذا الحكم الأول. طيب، إذا تصرف المحجور عليه بشراء أو إقرار، وهذا التصرف في ذمته لا في عين ماله، صح، لأن حجرنا عليه في ماله لا في ذمته. طيب، ويطالب بعد فك الحجر عنه. الحكم الثاني. الثاني أن من وجد عين ما باعه أو قوضه فهو أحق بها بشرط كونه لا يعلم بالحجر، وأن يكون المفلس حيا، وأن يكون عوض العين كله باقيا في ذمته، وأن تكون كلها في ملكه، وأن تكون بحالها ولم تتغير صفتها بما يزيل اسمها، ولم تزل زيادة متصلة، ولم تخلق بغير متميز، ولم يتألق بها حق لغيره، فمتى وجد شيء من ذلك امتنع الرجوع. الثالث. طيب، قال الثاني الآن من الأحكام، إنسان باع على المحجور عليه عينا، سيارة مثلا، أو أقرضه شيئا، ثم حجر على هذا الشخص، فإن هذا البائع الذي باع على المحجور عليه يستطيع أن يسترد هذه السيارة التي باع عليه أو هذه الأرض التي باع عليه، لكن بشروط 6. أولا أن لا يكون عالما بالحجر. أنت بعت عليه هذه السيارة وأنت لا تعلم أنه محجور عليه، فإذا كنت عالما بالحجر عليه فلا تملك الرجوع. الثاني أن يكون المفلس حيا، يعني لا يكون في ورثته، إنما هذا المال لا زال حقا له
من حقوقه. الثالث أن يكون عوض العين كله باقيا في ذمته، يعني أنا بعت عليك هذه السيارة ب50,000، حتى عربون 1000 ريال ما أعطيتني، باقي كلها لم أخذ منه شيئا. واضح؟ الشرط الرابع أن تكون العين كلها باقية في ملك المفلس كما هي. لو كانت يعني أشياء مما يتقسم، باع عليه مثلا مكتب وكرسي ونحوه، لكن الكرسي أهداه أو باعه، قلنا هنا إيش؟ تلف بعضها أو ذهب بعضها، خلاص ليس لك حق فيما بقي، لا بد أن تكون باقية كلها في ذمته. كذلك أن تكون كلها في ذمته. الشرط الخامس أن تكون بحالها، يعني لم ينقص من قيمتها، من ماليتها، من ثمنها شيء. الشرط السادس ألا تزيد هذه السلعة زيادة متصلة. إيش هي الزيادة المتصلة؟ مثل السمن في الدابة. الدابة فعلا أنت بعت عليه وهي يعني وزنها لو كانت مثلا بقرة 100 كيلو، الآن أصبح 150 كيلو، قيمتها الآن غير قيمتها لما باعها عليك. الشرط السابع ألا يتعلق بها حق للغير من شفعة أو من رهن أو نحو ذلك، فإذا اختل شرط من هذه الشروط امتنع الرجوع. طيب الثالث، تفضل. الثالث من ماذا يا شباب؟ أيوة من الأحكام. نعم أيوة. الثالث يلزم الحاكم نصب ماله الذي من جنس الدين وبيع ما ليس من جنسه، ويقسمه على الغرماء ببذل ديونه، ولا يلزمه بيان ألا غريم سواه. ثم إن ظهر رب دين حال رجع على كل غريم بقسطه، ويجب أن يترك له ما يحتاجه من مسكن وخادم وما يتجر به وآلة حكمة، ويجب له ولعياله أدنى نفقة من مأكل ومشرب وكسوة. أحسنت. الحكم الثالث أنه يقسم الحاكم ماله الذي من جنس الدين ويبيع ما ليس من جنسه، ويقسم هذا المال المجتمع على الغرماء بحصصهم بقدر ديونهم. هذا نسبة الدين الذي له إلى الدين الموجود 5، هو يأخذ 5. هذا نسبته نصف، هو يأخذ نصف، ولا يأخذ كامل دينه. طيب قال ولا يلزمهم بيان أن لا غريم سواهم. لو جاءنا الدائنون وقالوا للمحجور عليه أو قالوا للحاكم نحن 5، ما يلزمهم الحاكم أنه يقول ابحثوا يمكن فيه دائنين آخرين، خلاص يقسم بين هؤلاء. فإذا ظهر آخر فإنه يرجع على كل غريم بقسطه، يأخذ من كل غريم الجزء الذي لو كان معنا هذا من أول كنت استحقيته، يرجع على كل غريم به. ومن اللفتات يعني اللي نسميها ممكن نسميها إنسانية في هذا الأمر أنهم قالوا يجب أن يترك له ما يحتاجه. صحيح أنه يعني مفلس وأن يعني عليه أحكام وكذا وكذا، لكن لا بد أن يترك له ما يحتاجه، يحتاج إلى مسكن، يحتاج إلى خادم، يحتاج إلى بيت، يحتاج إلى، فهذه ما تدخل فيه. بل حتى آلة حرفته عنده، مثلا إذا كان هو نجار أغراض النجارة عنده، إذا كان
مثلا صاحب ورشة عنده بعض الأشياء التي يعني يحتاجها في عمله. نعم. قال ويجب له ولعياله أدنى نفقة مثلهم من مأكل ومشرب وكسوة. يعني ليس المقصود أننا فقط نجمع هذه الأموال التي استحقها هؤلاء الدائنون اللي في الغالب يكونون أصحاب رؤوس أموال، لا، أيضا لا نغفل من المدين نفسه أو المعسر نفسه، فيعني لا يستطيع أن يقوم بما يحتاجه لنفسه ولعياله من النفقة. آخر حكم من الأحكام. تفضل الشيخ الرابع. انقطاع الطلب عنه ومن أطلقه أو باعه شيئا عالما بحجمه لم يملك طلبه حتى ينفك حجمه. خلاص انقطاع الطلب عنه. قال صلى الله عليه وسلم لغرماء معاذ ليس لكم إلا ذلك، خذوا ما وجدتم ليس لكم إلا ذلك. خلاص انقطع. أي نعم. إذا كان جاهلا بالحجر فله أن يطالبه به. يعني قال من باعه أو قرضه شيئا عالما بحجره لم يملك طلبه حتى ينفك حجره، هذا إذا كان عالما بحجره. تفضل يا شيخ. ومن دفع فصل ومن دفع ماله إلى صديق أو مجنون أو سفيه فأتلفه لم يقبل. هذا الحجر لحفظ النفس، ولا تتسفها أموالكم. أيوة. ومن أخذ من أحدهم مالا ضمنه حتى يأخذه وليه لا أخذه ليحفظه وتلف ولم يفلت، كمن أخذ مغصوبا ليحفظه لربه. ومن بلغ رشيدا أو بلغ مجنونا ثم عقل رشدا فامتنعته عنه ودفع إليه ماله لا قبل ذلك بحال. وبلوغ الذكر بثلاثة أشياء ثم بالإبلاغ وبثمام 15 سنة أو بنبات شعر خشه حول قبله، وبلوغ الأنثى بذلك وبالحيض. والرشد إصلاح المال. نعم. الرشد إصلاح المال وصونه عما لا فائدة فيه. طيب يأذن ولا باقي؟ طيب من دفع ماله. نعم. وصل. الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدًا رسول أشهد أن محمدًا رسول الله حي على الصلاة
حي على حي على بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. بدأ في ذكر في هذا الفصل في ذكر الحجر لحظ النفس. فمن دفع ماله إلى صغير أو مجنون أو سفيه فأتلفه هذا الصغير أو السفيه أو المجنون فإنه لا يضمن، سواء دفعه إليهم بعقد أو بغير عقد. دفعه إليهم بعقد بيع أو إجارة ونحوه، أو بغير عقد كاللعب أو نحوه. ومن أخذ من أحدهم مالا من الصغير والصبي ومن الصغير والمجنون والسفيه فإنه يضمنه لهؤلاء، والذي يأخذ أو يعني يستوفي هذا المال وليه. فإن أخذه ليحفظه ثم تلف ولم يفرط كمن أخذ مالا مغصوبا ليحفظه لربه فإنه لا يضمن، لأنه هنا أمين ولم يتعدى ولم يفرط. قال: ومن بلغ سفيها، يعني حال كونه سفيها، يعني يعني هذا بلغ سن 15 لكنه استمر معه السفه ثم رشد. جيد. أو بلغ مجنونا ثم عقل ورشد فإنه ينفك الحجر عنه بدون حكم حاكم، لأنه محجور عليه لمصلحته هو، ومحجور عليه بحكم الشرع لا بحكم الحاكم، ويدفع إليه ماله ولا يدفع قبل ذلك بأي حال من الأحوال. والدفع هنا يجب أو يستحب أن يكون بإذن قاض وبشهادة ونحو ذلك حتى يأمن أن يرجع عليه بعد ذلك في هذا الحال. ثم ذكر علامات البلوغ عند الذكر وعند الأنثى والفرق بينهما، ثم ذكر تعريف الرشد وهو صلاح المال، وهو يعني يطلق ويراد به أمران: أن يتصرف مرارا فلا يغبن،
يعني لا يغبن غبنا فاحشا. والأمر الثاني ألا يبذل ماله في محرم أو في غير فائدة. قال إصلاح المال وصونه عما لا فائدة فيه. ويختبر في ذلك مثل ما قال الله عز وجل وابتلوا اليتامى. طيب تفضل يا شيخ. الله إليكم. فصل: ولاية المولود لمالكه ولو فاسقا، وولاية الصغير والبالغ بسفه أو جنون لأبيه، وإن لم يكن فوصيه ثم الحاكم، فإن عدم الحاكم فأمين يقوم مقامه. يعني ولاية المملوك لسيده سواء كان صغير أو كبير ذكر أو أنثى لأنه مال، ولو كان السيد فاسقا غير عدل، لأن تصرف الإنسان في ماله الخاص لا يشترط فيه عدالته. وولاية الصغير والبالغ بسفه أو جنون تكون لأبيه، فإن لم يكن الأب موجودا فوصيه، ولو كان بجعل مع وجود متبرع. الوصي عندنا ولو كان هذا الوصي موصل له بجعل بمقابل أولى من غيره المتبرع. ثم يكون بعد ذلك تكون الولاية للحاكم القاضي بشروطه المعتبرة. فإذا عدم الحاكم فأمين يقوم مقامه، يعني أحيانا يكون في بادية أو في صحراء أو نحو ذلك. قال: وشرط في الولي الرشد والعدالة ولو ظاهرا، يعني يشترط فيه 5 شروط: أولا أن يكون بالغا، ثانيا أن يكون راشدا، الثالث أن يكون عاقلا، الرابع أن يكون حرا، الخامس أن يكون عدلا ولو ظاهرا. والعدالة المراد بها صلاح الدين باجتناب المحرمات وفعل الواجبات وترك ما تخرم به المروءات. قال رحمه الله: والجد والأم وسائر العصبات لا ولاية لهم إلا بالوصية. يعني الجد لا ولاية له لأنه لا يدلي بنفسه، إنما يدلي بالأب فهو كالأخ. والأم وسائر العصبات نعم لا ولاية لهم إلا بالوصية، لأن المال محل تهمة، ومن عدا المذكورين أولا قاصر عنهم غير مأمون، اللي هم المالك والأب والحاكم أو الوصي والحاكم. نعم تفضل الشيخ. ويحرم على ولي الصغير والمجنون والسفيه أن يتصرف في مالهم إلا بما فيه حق ومصلحة. ولا تقربوا مال اليتيم إلا بالتي هي أحسن. والقاعدة تصرف الولي منوط بالمصلحة. إذا كان هناك مصلحة للمولى عليه أو المحظون أو نحوه، وإلا فلا يصح له أن يتصرف، فلا يجوز له أن يقرض أحدا من ماله، مثلا من مال المولى عليه، لكن يجب عليه إخراج الزكاة والفطرة ونحو ذلك ممن تلزمه مؤونته. طيب تفضل. التصرف الثلاثة ببيع أو شراء أو عتق أو وقف أو إقرار غير صحيح، لكن السفيه إن أقر بحد أو نسب أو طلاق أو قصاص صح وأخذ به في الحال، وإن أقر بمال أخذ به بعد فك الحجر عنه. من هم الثلاثة؟
السفيه، السفيه والمجنون. طيب، تصرف الثلاثة ببيع أو شراء أو عتق أو وقف أو إقرار غير صحيح، تصرفهم غير صحيح. هذا إذا لم يأذن لهم الولي، وكذلك الولي لا يجوز له أن يأذن لهم إلا ما فيه مصلحتهم هم. أما إن أذن لهم الولي فتصرفهم صحيح. لكن السفيه، المقصود به السفيه البالغ هنا، إن أقر بحد على نفسه كزنا أو قذف أو نحو ذلك فإنه يؤخذ به في الحال. هناك يقر في غير مال. السفيه هنا بالغ أقر في غير المال، فهو أقر على نفسه بحد أو أقر على نفسه بنسب أو طلاق أو نحوه، فيؤخذ إقراره ويصح إقراره ويؤخذ به كما قال في الحال، يعني يلزم بحكمه ولا ينتظر أن يرشد في المال. نعم. وإن أقر بمال يؤخذ بإقراره، لكن متى؟ بعد فك الحجر عنه. طيب، ولي تفضل. نختم بهذه العبارة. تفضل. مع الحاجة أن يأكل من مال وليه الأقل من أجرة مثله وكفايته. طيب، هذه المسألة المهمة جدا هي أكل الولي من مال اليتيم ونحو المولى عليهم هؤلاء. الله عز وجل يقول: من كان فقيرا فليأكل بالمعروف. والنبي صلى الله عليه وسلم لما سأله: إني فقير وليس لي شيء ولي يتيم، قال: كل من مال يتيمك من غير سرف، أو كما قال صلى الله عليه وسلم. ويستثنى من ذلك الحاكم ونائبه، فليس لهم الأكل من مال اليتيم ونحوه. طيب، يعني السفيه عفوا ونحوه. لكنه قال هنا الأقل من أجرة مثله أو كفايته. كيف؟ يعني لو كان أجرة مثله في الشهر 500 ريال وكفايته 1000 ريال، كم يأخذ؟ الأقل. نعم. ومع عدم الحاجة يأكل ما فرضه له الحاكم، يعني إذا لم يكن محتاج فلا يأكل إلا أن يكون الحاكم قد فرض له شيئا مقابل هذه الولاية ونحوها. تفضل. ولزوجة وكل متصرف في بيت أن يتصدق منه إلى إذن صاحبه بما لا يضر كرغيف ونحوه إلا أن يمنعه أو يكون بخيلا فيحرم. أيوة، هذه من أحكام البخلاء. الزوجة أو المتصرف في البيت يتصدق في الشيء اليسير الذي لا يضر حتى بدون إذن صاحب هذا المال، مثل الرغيف والرغيفين وبقايا الطعام ونحوه، فلا يشترط أن يستأذن هذا الشخص المتصرف في المال، إلا أن يمنعه، يعني يقول له: لا آذن لك أن تتصدق بشيء، لو بكسرة خبز لا آذن لك، فلا يصح أن يتصدق من ماله بذلك، أو يعلم عنها أنه بخيل، يعني يكون هذا يشك، هذا الشخص يشك في رضا صاحب المال فيحرم عليه التصدق، لأن الأصل اليقين الذي معنا هو أنه مال محترم، حتى لو كان مال بخيل، مال محترم فلا يصح أن يؤخذ منه إلا بإذنه. هذا والله أعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه. إن شاء الله تعالى نبدأ في باب الوكالة يوم غد إن شاء الله تعالى بعد العصر.